دلوقتي يا حضرات هنستكشف المغارة دي. أنا أول مرة أدخلها، مش عارف جواها إيه، بس هي مغارة كبيرة جدا زي ما سمعت. تقريبا طلع إشاعات إن هي مسكونة بالعفاريت، فأنا عايز أخش وأستكشف بنفسي وأشوف إيه اللي جواها. ربنا يستر ما يقبلناش دب ولا حاجة. مغارة غريبة جدا، الجوانب بتاعتها مش صخر، رمل، كله رمل، لكن السقف حجارة صلبة. يعني السقف المفروض ان هو صلب وتقيل، والجوانب اللي شايلاه كلها من الرمل. من الواضح ان السقف بيقع اهو. دي شكل المغارة من الداخل، دي بدايتها. مستغرب ازاي الرملة دي شايلة السقف ده كله. السقف كده حجارة صلبة، والجدران رملة ناعمة. نستكشف مع بعض المغارة، نشوف هيقابلنا ايه. بسم الله. في صوت غريب هنا، طبعا مفيش حاجة ظاهرة، بس في صوت غريب. ماشي نكمل. بسم الله الرحمن الرحيم. في ضوء جاي من بعيد، مش عارف طبعا ايه ده، بس هنشوف سوا حالا. في حاجات على الارض، هنا طبعا دي ضلمة جدا، مش شايف حاجة. احاول اشغل الكشاف قبل ما اخش. للاسف الكشاف مش بيشتغل معايا، الكشاف مش بيشتغل مع الكاميرا. دقات ايقاف. ثواني يا حضرات، نحاول نشغل الكشاف، مفيش فايدة. في حاجات بتطير. مش شايف، مفيش حاجة. طبعا عامة ده المدخل من ضمن مداخل المغارة. احاول اخش في الضلمة كده، الكشاف مش راضي يشتغل. طبعا الارض عليها حاجات كتير، وحجارة واقعة من السقف. في حاجات بتطير حواليا، تقريبا خفافيش. ريحة قذرة جدا. طبعا انا ماشي في الضلمة، مش شايف اي حاجة. خفافيش بتطير من حواليا. لا احنا هنرجع، لان كده مش هينفع. مش شايف. معلش معملتش حسابي في كشاف. ان شاء الله بستكشفها في مرة تانية يكون معايا كشاف.
هنا برضو مدخل اخر اهو على اليمين اهو، ده مدخل تاني على اليمين. بعدين في ضوء جاي، مش عارف الضوء ده جاي منين، والمغارة لسه كبيرة طبعا. ده مدخل اخر برضو بس منور شوية، نخش نشوف. طبعا المغارة شكلها قديم جدا جدا لان السقف بيقع اهو. الوطويط هنا كتير جدا على السقف، عمال يقع منه حجارة. طبعا حتة ضلمة مش هنعرف نصور هنا برضو. تقريبا دي فتحة تهوية. طبعا ما نقدرش نقول على مكان المغارة دي فين عشان غلط. دي فتحة تهوية يا حضرات. فتحة كبيرة وعاملة نور. هنا ده مدخل تاني للمغارة. ده كان سلم ولا ايه مش فاهم. ده تقريبا كان سلم الجزء ده عشان لافف كده لحد فوق. من الواضح ان المغارة دي قديمة جدا، والغريب ان جوانبها من الرمل، رملة ناعمة واقعة اهي، والسقف صخر. مش عارف ازاي الرمل شايل صخر. وهنا ده مدخل تاني اهو على الشمال بس فاضي. نبدأ بقى نخش في الضلمة تاني، بس المشكلة ان مفيش كشاف عشان ننور كويس. ده مدخل كمان على اليمين وضلمة طبعا مش هعرف اخشه. وده مدخل تاني على الشمال. فيها اصوات غريبة. هنا برضو ضلمة جدا مش هشوف حاجة.